باسم ياخور، باسم ياخور في موقف زبالة صار معه، انسأل مين أسوأ كوميدي. ولكن قبل أنا مبين علي إني زعلان ومبعوص ومتضايق من أبي، والله رح جن رح جن رح جن مشاكل الأسرة. أنا هلأ لازم أكون عم بلحق بنات، مو عم بهتم بمشاكل البيت وأسرة عصبت، أهل حلوا عني. فيعني أنا صعيب الحق بنات، بس يعني عم بلحق بنات واهتم بالاهل، لا لازم واحد بس يلحق بنات بالعمر، عرفت؟ لا عم امزح معكم شباب، صلوا على النبي، وحطوا like، اشتركوا بالقناة كمان. ايه في باسم ياخور كنا عم نحكي عليه، باسم ياخور مدري شو عامل، ايه طالع ببرنامج ومسؤول انه مين أسوأ ممثل كوميدي انت شفته بحياتك، فهو قال انه في حدا بس ما راح اذكره. هلا هو باسم ياخور ما ذكره احتراما، ولكن انا غير محترم فراح اقول لك انا من وجهة نظري مين أسوأ ممثل كوميدي. أسوأ ممثل كوميدي على ما اتوقع هو نزار ابو حجر. لا لا والله بضحك كان بدور ابو غالب، لا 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 هلا بجميل وهلا كان غليظ، بس بدور ابو غالب كان بضحك. ربنا الله، أسوأ ممثل كوميدي من وجهة نظري. هلا من وجهة نظرك اكتب لي بالتعليقات انت. انا من وجهة نظري يا سيدي يمكن محمد خاوندي، يمكن بحس ما بيلبق له الهضامة، هيك بحس. ايه ممكن محمد خاوندي، انا بجاوب انكسر خاطره ينكسر، مو فارقة معي، عرفت كيف؟ لانه اساسا ما راح اشوف الفيديو، انا مالي مشهور. يلا باي اشترك.